хочу лишь с тобой секунды до вечности. И назад хочу лишь с тобой в дальние дали с собой. И назад вот она, любовь залетая самой заветная. Ты единственная моя заветная. Без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. أولغا وأكسانا عم يتخانقوا. أكسانا بتترك زوجها وبتروح على بيت أبوها. أكيم بيسرق رسالة أولغا وبيبدلها بورقة فاضية. أوسيب بينتهز الفرصة وبيحاول يغتصبها لآنا، بس ماريسا بتمنع هذا الشيء. مصطفى بيدعيها لأولغا لحتى تسافر معه على تركيا. ماريسا بتعطي فكرة لأبلاميد كيف يجيب آنا على مقر السفارة. خذ كول شاطر. يعطيك العافية. أهلين يرملاي. فيك تقولي لي وين أنا؟ بدي إياها بشغلة ضرورية. تأخرت كتير، أنا تركتنا وراحت. كيف يعني؟ لوين راحت؟ ما بعرف، راحت ورا حبيبة تدور عليه. على تركيا؟ لا مو معقول هذا الشيء. كانت هربانة مشان ما يعملوها جارية عندهم، هلأ بتروح لعندهم برجليها؟ مو معقول. مين بيعرف، الحب أعمى. أنا كمان مستغربة كتير، بس بجوز حدا ضحك عليها بهالقصة. شو يلي عم يصير؟ أنا عن جد ما عاد فهمت أي شيء أبداً. هوي سيد بيترو. ماديست أندريفيتش، أهلا وسهلا فيك. شكراً لك. شو دكتور، كتراني زياراتك لعندي. صح ختيارت، بس بعدني لهلأ ما اشتكيت من شي. ايه شو، طمني عنك. شو أخبار المريض؟ ما عاد بيان؟ لا ما عاد شفته بالمرة، وما عاد بدي شوفه بحياتي. أنا ما كان ناقصني إلا إنه يطلع السمعة مو حلوة على صيدليتي بسبب هيك ناس. بعدين بصراحة أنا جاي لعندك مو ناوي أحكي بخصوص هالحرامي. في موضوع تاني سيد بيترو. هيك لكان. شو رح نضل واقفين هون؟ اتفضل لجوا، تفضل. شكراً لذوقك. تفضل اقعد. أنا بحاجة نصيحتك. تفضل. القصة باختصار، أنا طلعت لي ورثة كبيرة من أهلي وحابب استثمرها بشي مربح. ممتاز، قرارك بمحله، من شان ما تضيعهم على شي فاضي. إيه بس شوف، أنا عم أدور على مشروع يكون مربح، وحسب اللي سمعته إنه التجارة من تركيا فيها مصاري. وبصراحة ما بفهم بالتجارة، بس حضرتك سيد بيترو مخضرم وبتفهم كتير بهالمجال، تقدر يعني تساعدني بهالموضوع حسب خبرتك. ممكن، بس أول شي لازم أعرف حجم رأس المال يلي أنت راصده. المبلغ مو صغير، يعني تقريباً حوالي 50,000 وشوي. رقم كبير. ما توقعت المبلغ هيك أبداً. هلأ ما رح أعطيك أي جواب. خليني أفكر بالموضوع وبخبرك شو أحسن شي للتجارة بهي الأيام. اتفقنا؟ أكيد اتفقنا. لكن بتشكر حضرتك، بشوفك أهلا على وسهلا خير. فيك. هيك لكان. أكسانا، أكسانا،
لك شو هالتصرفات هي؟ انت ليش تركتي فيودور؟ ما توقعت القصة توصل لهالدرجة هي. اجت لعندي أولغا، قال بدها تتفاهم معي. عم تتأكد إذا كنت حامل عن جد؟ إذا صح مشان ما عاد تضل مع فيودور، لأنه الحمل شي صعب وهي ما بتقبل. شفته بعيوني كيف كان عم يركض وراها وعم يترجاها. خلاص خليه يروح ويحل عني بقى. انت مجنونة أكسانا، مجنونة. الوحدة لازم تحارب من شان زوجها. كان لازم تضربيها وتخليها تتعلم درس، وفيودور غصباً عنه بده يضل معك ومع ابنه. أنا ما فيني يكون هيك وأجبر أي حدا ليضل معي. إذا ضربته رح يضل فيودور معي يعني؟ أكسانا هو هلأ بوضعه مو منيح. الزلمة هيك بيعمل لما بتكون مرته حامل. ضميره بيكون عم بيعذبه لأنه تركك. أنتِ سمعانة حالك شو عم تحكي؟ ضمير شو هاد اللي عم تحكي عنه ماريسا؟ هلا هو سكران بسببك، وما عم بيصحى ولا بأي شكل من الأشكال، ولا بده يسمع حدا ولا بده يشوف حدا. يعني إذا بصير له شي بتنبسطي، بكرة بتموتي وراه. ما رح يصير له شي، اطمن. طيب ماشي، خلينا نروح نشوف، ورح تعرفي إنه مو ميت مشاني. سيد أبلميت، صحيح حضرتك عرضت على بنتي تشتغل معك من فترة؟ ولا هذا الحكي من عقلها؟ ايه صح، ايه مو غلط. أنا معجب فيها، رقيقة وحلوة ومؤدبة، هذا غير ذكاء الواضح. طبعاً. لهيك حسيت إنه هي رح تقدر تساعدني بكتابة العقود الجديدة وبتنظيم الشغل بطريقة مرتبة. بس ما بعرف إذا هي موافقة على العرض ولا لا. ايه مزبوط، ليديا خطها كتير حلو بالكتابة. تمام. بس اللي بدي أقوله، بنتي خيالها واسع كتير، وحسيت إنها فهمت اهتمامك فيها غلط. بس يعني حضرتك لساتك شاب، والأتراك ما عندهم مشكلة إنهم يتزوجوا صبية صغيرة، وهذا يلي مخوفني، خايفة إنه نخسر صداقتنا معك. شو عم تمزحي؟ طبعاً لي الشرف، بس بتركيا عندي أكثر من زوجة ومو مفكر بالزواج أبداً هالفترة. ما بدي تخافي من هذا الموضوع أبداً. مشاعري تجاه ليديا مختلفة، وما بكن إلا الاحترام والإعجاب بشخصيتها مو أكتر. خبرتك عن صفاتها اللي بتعجبني، بس أنا لطيفة زيادة مع النساء، فعادي. معاملتي لها مثل الكل، لهيك اطمني. وأنا هيك عم أقول. صدقني أنا فهمانة حضرتك سيد أبلميد، وبيسعدنا أنا وليديا نقبل بعرض الشغل تبعك، وبوعدك نفكر بالموضوع. مساء الخير. مساء النور. فيودور، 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 أنت منيح؟ أولغا يا روحي، أولغا يا روحي، أنتِ أولغا جيتي؟ أكسانا، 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 استني شوي. أكسانا شبه طلع معك حق، معك حق. هو رح يصير له شي بس من حبه لهديك الحية، مو من زعله علي. إذا بدك أنا بربيها لأولغا وبورجيها. ليش أنت يعني؟ كيف يعني ليش؟ المفروض تفهم إنه تبعد عن أخي. بدي خليها تنسى الطريق اللي بتجي فيه لعند فيودور، بركي بتتربى شوي. أنتِ ما عم تفهمي علي. المشكلة مو بأولغا، المشكلة بفيودور، هو اللي بيحبها. ما فيكي تمنعيه يحبها ويرجع يحبني لإلي بهي الطريقة ماريسا.
حتى لو كان موجود معي رح يضل عم يفكر فيها. كان لازم وقفه عند حده قبل ما يوصل لهالمرحلة. ما رح تقدري. حطي حالك محله وتذكري كيف حبيتي. قدر العقاب يوقف بطريقك؟ أكسانا أكسانا نعم. حضرة الضابط، هذا انت؟ ايه أنا. فيك تروح. شايفك عايش. مثل ما لك شايف. اجيت لحالك ونحن قلنا كم يوم عم ندور عليك بالمدينة. أنا تصوابت قدامك وفقدت وعي من كتر ما نزفت. تاني يوم الحمد لله لقيتني وحدة من معارفي وعالجتني وما تركتني. ضليت كم يوم فاقد وعي، ما قدرت أوصل لك خبر. يعني لولاها لهالمخلوقة ما كنا هلأ عم نحكي أنا وأنت. هيك لكان. احكي لي وين الشنطة؟ أي شنطة؟ اللي أعطاك إياها أكيم، المصاري. ما كان في أي شنطة معي. ما بتذكر بنوم. ما بتتذكر. ومين هي قرايبتك؟ قلي وين ساكنة؟ ما بدي أحكي عن هذا الموضوع. ايه لا تحكي. وأنا ما عم بفرض عليك بنوم. أنو فرينكا، المهم انك رجعت وانت بصحتك، وهلا يا ريت تستنى بالغرفة الثانية. حاسة إنه أجواء الحفلة كتير عاجبتك ست أولغا. بالنسبة إلي أنا حاسة إنه شوب وخنقة، ولا شو رأيك؟ لا ما بتوقع. يمكن انتي في شي خانقك، لأنه الجو كتير حلو ومناسب. في شي زعجك؟ أنتي الوحيدة يلي بتفهميني، وما بقدر أحكي لغيرك عن مصيبتي. بتعرفي ست أولغا، بنتي ليديا المسكينة ما إلها حظ بالعرسان نهائياً، وما عم يجي نصيبها، وآخر شي تعلقت بحارس حدود ودابت فيه، وهو بالأخير تركها. لو تشوفيها دموعها ما عم تنشف بالمرة من لما تركها. بتعرفي شو رح أقلك داريا أليكسيفنا؟ بالحب ما في شي حلو بنو، كله قهر وعذاب. بس ليش ليدينكا ما بتحاول تدور على نصيبها بين الأتراك؟ بين الأتراك؟ هيك رأيك؟ طبعا مو غلط. عن إذنك دقيقة. خدي راحتك. قلتي بين الأتراك؟ شبني أنا نسيت القصة الأساسية. ست أولغا، مالي مصدقه ابدا لهالزلمه. الحكي اللي عم يحكيه مشكوك فيه كتير. شي ما بتذكر، شي ما بعرف، شي فقدت وعيه وقال وحده من معارفه لاقته واخدته وعالجته وما بده يحكي مين هي. طيب وما حكى وين الشنطة؟ اللي ساعة عم بشرح لك، ما جاب سيرتها بنوم.
تتخيل حجم المصيبة؟ المبلغ كتير كبير. ما بعرف شو بدي أعمل. كنت واثق فيه، خيب لي ظني. تعرف شو عم فكر؟ معقول يكون هو أخذ المصاري؟ شلون بدي أعرف الحقيقة؟ تقصد آلتان؟ يعني مين غيره؟ التركي الواطي أنا اللي وثقت فيه، وخبرته كل شي مشان يساعدنا، وبالأخير غدرني. يلي أنا شايفه إذا حبسناه لفترة ممكن تكون فرصة ليراجع حاله ويجي يعترف لك. لا، ما رح يحكي بنوم. اللي مثله ما بيخاف من الحبس. تعرف شو رح نعمل؟ رح نتركه. بدك تتركه؟ يعني إذا راقبناه بنقدر نعرف وين المصاري. شايف كيف أخلوا سبيله ببساطة؟ ايه شايف. هذا هرب. ليش واقف؟ تحرك يلا. حاضر. انت وياه شفتوا لي هذا التركي آلتان؟ هلا طلع. ولك كيف تسمحوا له يطلع؟ ما حدا أعطاني أمر. ليش واقفين؟ دوروا عليه. هاد انت؟ وقف مكانك. شو بدك؟ وينها أنا؟ أنا؟ وأنا شو بيعرفني؟ كيف ما بتعرف؟ آخر مرة شفتها كانت بالمطحنة. هي تركت المطحنة وعم يقولوا راحت وراك على تركيا. بس أنا مو بتركيا، وإذا نويت روح لهنيك ما رح أخدها معي. شو يعني؟ في حدا عم يستعمل اسمك ليخطفها؟ مين بقى؟ ما بعرف، هيك عم يقولوا الناس. أنا بنت كتير طيبة، بشفق عليها، كتير حابب ساعدك بس ما بقدر. رح روح على الشرطة وهن بيدوروا عليها. رح تضيع وقتك، ما رح يدوروا عليها. إذا بتحب تسمع رأيي أنت دور عليها، هن ما رح يدوروا. بخاطرك. زليخة نايمة؟ لا تعالي فوتي. عندي إلك خبر بيطير العقل، ما رح تصدقي. أنا رح روح على تركيا. أنتي؟ أي. شو بدك تساوي بتركيا؟ مصطفى بيك عرض علي إني سافر معه، قال كتير حابب يعرفني على بلدكم. انتي زعلانة؟ اسمعيني، هيك أنا بقدر أعرف كل شي عن عرس جولي خان. لا بس في شي غريب بالقصة ومفاجأني. لا ما في شي غريب على فكرة، وأنا شايفة إنه هاي فرصة حلوة ومهمة كتير. الغريب إني أرفضها. انتي حكيتي لي كتير شغلات حلوة ومهمة عن تركيا، وإيليا كتب لي شغلات بتجنن. والكتاب اللي هداني إياه من فترة مصطفى بيك
زاد فضولي لهي الزيارة. بتوقع صار الوقت روح وشوف كل شي بعيوني. وانتي مو خايفة؟ لا، من شو بدي خاف؟ أنا واثقة بمصطفى. ايه صح، مع مصطفى رح تكوني بأمان هنيك. أولغا، سامحيني، بجوز أنا عم أعطي المواضيع أكثر من حقها. لك لا، شو عم تحكي؟ بعرف قصدك. قولي شو لازم أعمل هنيك، ومين لازم شوف أنا؟ أول شي لازم تلتقي مع رفيقتي المقربة آيغول، ومن بعدها المفروض تمام، تذكري وبكرة منحكي. نعم، رح جهز أموري، لا تفكري بشي هلأ. ألتان؟ أخيراً؟ أنا ما توقعت شوفك. فكرتك أخذت مصرياتنا وهربت فيهم على تركيا. أي مصاري يا أكيم؟ شبهك لما هدول التافهين طلعوا بوشنا سرقت شنطة من العسكري التركي، ولما هجمت الشرطة علينا أعطيتك إياها. شبهك يا رجل؟ هالموضوع ما بتذكر منه شي، وما بتذكر شي عن العرباية. بتذكر كيف هجمنا وضربنا الحرس وبعدين طلع رصاص وأنا تصابت بكتفي. كل شي قدام عيوني مثل الضباب كان، لأني وقعت على الأرض وغبت عن الوعي. بعدين لقوني جماعة. هي القصص بتحكيها للولاد. ماني ولد صغير قدامك تكذب علي. بدي أعرف وين الشنطة. احكي. اللي عم قوله هو الصح، أنا ما بكذب. بس لو أخذت المصاري ما رجعت كنت بهرب وبرجع على بلدي. آي! طيب خلص عصبنا ومشي الحال. أنا خلص مصدقك. يعني أكيد لو معك مصاري ما رجعت عود اشرب شي. وينك يا واطي؟ تعال عندي. قولي صب شاي بسكر. بدي اياك تراقبه منيح لأنه المصاري أكيد معه. إذا بيضيع منك رح أسلخ جلدك عن عظمك. مرحبا أبي. قولي خان، ما توقعت. شو اللي جابك؟ بصراحة كنت متوقع استقبال غير هيك، وكان معك حق يا أبي. أيقول بصراحة بنت رائعة، وأنا قررت أشتري لها هدايا وتحف، لهيك إجيت. وعم فكر أخذ لها شي فستان بيتعلق بتراث هاي البلد. شو رأيك بفكرتي؟ معناها ما وصلتك رسالتي ما هيك؟ بعثت لك إني مسافر على تركيا. هيك؟ إيه؟ يمكن رسالتك وصلت يوم اللي أنا مشيت. إيه ممكن، كل شي بيصير. هذا غير إنه عندي شغل هالفترة، بس أنا كنت حابب روح لهنيك وشوف باشكورت لحتى نتناقش بأمور العرس، وكنت حابب اسمع رأيك بالموضوع. باشكورت؟ شو المشكلة؟ شو في؟ أنا كنت بدي حذرك منه. عود.
شو الموضوع؟ خبرني. أنا شايف يا أبي إنه مو رضيان كتير عن زواجنا. أنت ليش هيك عم تفكر؟ ممكن عم يضغطوا عليه أعداء عائلتنا. لما يكون عم يحكي عن عرسنا بيكون عم يحكي غصبا عنه. كل مرة ما بيكفي حكيه بيحكي عن زواجنا وكأنه مو عاجبه شيء أبدا. يقول عاجبتني كتير، عاجبتني يا أبي، بس أنت فهمني، أنا ما بدي أفرض نفسي عليهم، ما بدي أحس حالي تقيل. أنا فهمان عليك. منيح كتير قولي خان إنك خبرتني بهذا الموضوع قبل السفر منشان أعرف أتصرف. رح حاول أفهم منه. وبخصوص فكرتك تبع الهدايا طبعا ممتازة وصحيحة بهيك وقت. خود شو بتحتاج مصاري من الصندوق واشتري شو ما بدك، رح يلاقوها لفتة حلوة. حاضر يا أبي. طيب لكان. الحمد لله على السلامة. شكرا كتير أبي. روح. ليش أنا هون ومو بالمينا؟ خبرتوني إنه أنا بدي سافر معه. بعتذر، سامحيني يا حلوة، بس ما قبل الكابتن يأخر السفينة وقالتان كان مضطر يسافر لحاله وما قدر ينطرق. المسكين كان بده ياكي. كيف هيك؟ وشو مشاني؟ هو عن جد كان بده يسافر معي؟ طبعا هو قال انه حابب ترافقيه لانك الوحيدة اللي بتستحقي حبه، حب الانكشاري الصافي اللي ما في نوايا سيئة، بس ما لحق. متأكد من هالحكي؟ ايه طبعا. انا بقدر ابعتك بسفينة تانية او رجعك على البيت. لا، مو حابة ارجع على البيت، أنا حابة اروح لعنده. معناته لازم نستنى هالفترة. مو مشكلة، رح استنى، بستناه قد ما كان. طيب ماشي. خدي راحتك، إذا احتجتي شي ناديلي وأنا بخبرهم يهتموا فيكي. شو هالوش اللي عليك؟ مبين انه تعبان. منيح مو حدا شايفني. شو هالحظ الحلو اللي عندك يا بيك؟ حضرتك رجعت اليوم على روسيا ومصطفى بيك رح يسافر على تركيا. ايه حظي حلو فعلا، حظي بيفلق الصخر. منيح اني رجعت بوقت سفرة ابي. هو مو بس ما رح يضايقني بخطتي، وفوقها طلب مني اخذ المبلغ اللي بدي اياه كمان. ايه يعني فيك تقول اليوم انه ربنا موفقني وواقف معي. لو مو موفقني ما بوصل لهون. حكيك صح يا بيك، لأنه أنت ما بتقول شي مو صح بنوب. ولسه ما عرفت الأخبار. عندي أخبار حلوة. عن جد؟ احكي، شو ناطر؟ أولاً اليوم قدرت تجيب البنت الروسية الشقرة لهون، القوية يلي اسمها آنا، بتتذكرها؟ أنت طلبتها مني. ايه تذكرتها، مجنونة وقوية كمان مثل ماريسا. ما في مشكلة، بتسليني شوي. وشو الخبر الثاني؟ هو الخبر الثاني أهم. اجت ماريسا خانم على مقر السفارة مشان تزورك، كانت ميتة لتشوفك. اجت لهون؟ هذا الخبر اللي ما كنت متوقعه بحياتي. حلمي صار قدامي ورح بلش حققه، يعني بقيان قدامي بس كم خطوة. لازم نحسسها بالأمان منشان ما تخاف مني وتقبل فيني. هي ما بتحب العنف، بدي كل العالم تعاملها برومانسية. وقتها رح تصير خاتم بإيدي، تبعت وراها أول ما يسافر أبي، وما بدي إياه يشتلق على شي بالمرة. مثل ما قلت لك، مخططاتي رح تزبط كلها.
مو معقول. ماما شوفي قليلي. الأوراق كلها مخربطة، مو قدرانة استوعب الشي اللي مكتوب هون. اللحامين ما عاد بدهم يعطونا بضاعة بالدين وبدهم المصاري دغري، ونحن هيك رح ينخرب بيتنا. يا دوب نأمن حق السكر ولسه حق الطحين والخضرة. كان إيفاني حل كل هي الأمور بس لأنه شايفيننا نسوان. بس بتذكر قبل 100 دفع كل ديوننا صحيح؟ ايه بس هي ديون جديدة تجمعت. انتي مو شايفة انه الفندق ما في أي حدا؟ كل اللي بيجوا لعنا فقرة، وسمعة الفندق تبعنا صارت سيئة. معقول ما فكرتي نحن ليش ما عم يجينا عالم أغنياء؟ حتى حراس الحدود ما عم يجوا، وإذا مرقوا لعنا بالصدفة شي يوم ما عم يطلبوا غدا وعم يكتفوا بالمشروب، واللحمة عنا عم تنتزع. عطيها للعمال اللي عنا. أعطيها للعمال؟ ليديا وشو بتعمل الضيوف إذا إجا لعنا حدا شي يوم؟ أنا ما بعرف شو بدي ساوي بهي الحالة. أنا ماني قد هالمسؤولية ومستحيل أقدر دير لحالي هذا الفندق. إذا بنضل هيك أكيد رح نشحت. ماما حبيبتي، ماما ما في داعي للزعل. انتي مثل ما بتعرفي كل مشكلة بهالحياة وإلها حل. بتتذكري رواية روبنسون كروزو؟ عاش لحاله فترة طويلة وكمل حياته. ليديا حبيبتي، هو ما كان في عنده ديون، كان لازم أعلمك الحساب والطبخ أحسن. هذا التركي قبل ميد مو عاجبك أبداً ولا في شوية أمل؟ معقول الوضع يكون لهالدرجة سيء؟ لا تخافي أبداً ليديا، ما رح أجبرك على شي بنوب. تعرفي شو؟ المحترم أرتيمي عم بيطعمي كتير ناس محتاجة، ما رح يعجز يطعمينا أنا وياكي. لا تقلقي أبداً ماما، ما رح نضطر نبيع الفندق بنوب. شو بدك من هون؟ مرحبا. أنا بتذكرك، أنت صاحب فندق كوستانتينوف ولا أنا غلطان؟ إيه. أنا وأولادي من فترة تعشينا عندكم. تتذكر؟ مزبوط مزبوط. شو هالصدفة الحلوة هاي؟ تفضل تفضل، ارتاح شوي هون. شو عم تعمل بتركيا؟ أنا أجيت وعم اشتغل خادم هون. طيب والفندق مين تارك فيه؟ شو لتكون فلست؟ يعني على وشك، بس لسه ما سكرت، يمكن ارجع لهنيك. المهم بعتوني خبركن انه السفير مصطفى بيك اليوم مسافر من روسيا وقريبا رح يوصل على تركيا. انت عم تخدم عند مصطفى بيك لا، يعني؟ عند زلمته قبل ميد بيك، انت بتعرفه. بعرفه، كيف ما بعرفه؟ ايه هيك، انا بشتغل عنده بالعلاقات التجارية، بعرف كل تجارته مع روسيا. بيشتغل بالتهريب هو، ما هيك؟
ما بعرف. بصراحة أنا ما بتدخل بأمور اللي بشتغل عندهم. استنى. إذا عن جد المصاري والشنطة كانوا معي معناها أكيد شافتهم زليخة. هيك المفروض. السلام عليكم. وعليكم السلام. ما توقعت شوفك بهالمكان. انت شو عم تعمل هون؟ انا ولا شيء، عم اتعرف على المدينة، لساتني ما بعرف شيء هون. منيح، بس فيك تروح على الساحة، هنيك في شغلات أحلى. أهل المنطقة بيتمشوا هنيك لأنه هون ما في أي شيء. وقت بتكون بمدينة غريبة كل شيء بيكون ملفت. أنا صار لازم أمشي. ماشي. لك شو هالحظ اللي إلي هاد؟ هلا مين بدي الحق بيناتهم؟ زليخة خانم. شو في خوفتني؟ زليخة خانم، ما بعرف إذا هي صدفة ولا لا، بس ما بدي إياك تخافي. أنا شفت هلا واحد من رجال جولي خان. شو؟ هو عرفني ووقفنا وحكينا وقال لي رايح عنده شغلة مهمة. ما أنا حقولي خان عرف ما بعرف مكان. بس شو هالصدفة اللي تخليني أشوف خادمه هون؟ يمكن يكون لقاكي عن جد ويمكن تكون مجرد صدفة. هلا المهم إنك ما تفتحي الباب لحدا أبدا، وأي شيء بتطلبيه أنا بجيب لك إياه لعندك دغري. طيب بلكي هن مسكوا. ما رح يمسكوني، بس المهم أنت ما تطلعي من البيت. شوفي. طيب أنا تعبت كثير من هالقصص. هي الأغراض ما في داعي إلها بالمرة، بس هدول منيح. وأخيراً رح شوف تركيا تبعكم. انتي ما بتتخيلي قديش اشتقت لها لبلدي. بعدين حظك حلو رح ترافقي مصطفى يلي رح يورجيكي كل الأماكن الحلوة والغالية بتركيا. ما تأخذوني، أنا بقدر نزل الصناديق والشناتي، ما باخذ كتير. لا شكراً، ما عندي كتير أغراض. طيب مثل ما بتحبي. شكراً إلك. شكلها هي البنت تركية. لو عندي شوية وقت كنت رح فرجيكي موسكو وبيتربورغ. بس هلأ أنتي ما فيكي تطلعي لبرا بنوب، وبدك توعديني إنك ما تطلعي من البيت بالمرة. أنا بوعدك، بس انتي كمان انتبهي على حالك، لأنك بتعرفي الرجال يلي عنا. ايه سمعت، بس ما تشيلي همي. بالتوفيق ودرب السلامة. شكراً كتير إلك. أولجا، روح. أولجا استنيني شوي. استنى. طيب فؤاد زلمة. أولجا يلا دوري أنا هلا. بعد هلا شوف. خذ هالضربة يلا. لا تضربني على راسي. اسمع يا ابني، عندي معلومة كتير مهمة لابن ميت بيك. هو هون بمقر السفارة؟
لكان فورا وصلني لعنده. في شيء كتير ضروري أنا بحاجته. احتراماتي لحضرتك. زعجتك؟ ايه اكيد زعجتني. شو اكيم؟ مفكر انه انا رح اشتاق لك مثلا؟ لا بس عرفت انه صار عندك اصدقاء جداد غيري. أصدقاء جداد ولا مساعدين؟ ما بعرف شو الصفة اللي بتعطيهم إياها بصراحة. بقصد عيلة النسوان تبع الفندق يلي ساعدتهم ودفعت لهم المصاري لتخلصهم مني ومن شروري. بس يا مسكين بحياتهم ما رح يسدوك ديناتك وما رح يفيدوك بأي معلومة مهمة، لأنه المعلومات المهمة والحصرية إلى ناسها بدون معلمية عليك يا بيك. وهلأ في بين يدي مثال، في معي رسالة محتواها مهم بتخص شخصية على مستوى عالي جدا ورفيع بدولتكم، واللي صار من زمان مشروح بهي الرسالة بالتفصيل الممل. بوصل هي الرسالة لحدا تاني غيرك؟ أو شو بتحب؟ شوف، إذا الرسالة مهمة وبتخص شخصية رفيعة المستوى، بحب طمنك إنه السلطان بعيد عنك وما رح تقدر توصل له. منيح إنك اجيت لعندي. أما إذا الموضوع بخص مصطفى بيك، فمن وين هالثقة إنه مصطفى يسمعك؟ لأنه اللي مثلك ما بيقبل مصطفى بيك يحاكيه لأنك حرامي، لهيك بقدر أدفع لك بين 20 وال 25 ألف وبتعطيني الرسالة وبتحمل حالك وبتمشي بهدوء. شو؟ القرار عندك إذا بدك مصاري أو لا، وهلا معك 5 دقايق لتفكر فيهم. مو مشكلة، بس يمكن حضرتك ما فهمتني منيح. يا أما ما بدك تسمعني. ركز معي، هي الرسالة كتير مثيرة للاهتمام. بعدين أكيم بروكلوفيتش ما بيتاجر بهي القصص. بهي الرسالة معلومات كتير مهمة، ومصطفى بيك كان عم بيسأل عن شخصية روسية كتير مرموقة وبنت عيلة مهمة، وليكون بعلمك هي ولدت من مصطفى طفل غير شرعي.